بلع كل ساعة بلع هلكا العادة انت هيدا ندازي نزل صحفي على أموال أنا زمهار ويدما تمهارين بقى تابيت مرتقون له وا مغنياتو توم إند جيرس زم أموال أنا زلوا قل عند ذكره مسمنت بزعبة متى تزارب على خير كله أنا بزعبة نزل صحفي مونا إنجليز ما هي من نزل فسبيت زارب زلوا مدحن إحنا بعقمنا تحاوي بنار في دنا لنا سخاخة بعقمها تحاوي كهدف ده بيت صحفي لما كيل اللي خديه وعمل شاو بروح معي ويت أنا هفد أبل هبي سجحيس كنابي كم زبحال أبى سنت أسمي يبلع خنابي إذا كل جهران فرح أنا بيبلع أنا أنت كفر نابي كفر بزعبات اسمين بزعبة ورقتين بزعبة جزين كنت حساسبينا بزعبة جزين كم اسمك كنت حساسب بزعبات اسمك انت رايدي كنت حاسبه وا سمعان ديغو عمل شاي تحرقه انجليش كودو بزبل زلو قام ايكونن بلوك يبلون ككاب صبو اتراغمون ترجمون يفلالي لا يفلالي كوبس يقاطب يفلالي ابس حق زيكم اقاطب من اللي يفلالي